السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. أتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال. اليوم حبيت نشارك معكم هاد الكوكيس. كان نجيب مكونات صحية، شوفان، فواكه جافة، مكسرات، وكنجمعهم في هذه الوصفة وكنحصلوا على كوكيس رائع صحي ولذيذ ومفيد في نفس الوقت. هنا ضفت له ايضا قطع شوكولاته لانه الوليدات ايضا غادي ياكلوه. ممكن ايضا نضيفوا الزبيب لهذه الوصفه، قطع المشمش، التمر، لكن انا ولدي ما كيبغيش هذه المكونات. فقط حطيت فيه الجوز الكركاع يعني وقطع الشوكولاته. وصفه رائعه غنحضروها ان شاء الله. قبل ذلك بغيت نشارك معكم هذا الجو، ما شاء الله الجو حاليا مشمس. حبيت نشارك معكم هذه الطبيعة الرائعة. اللون الأخضر اللي غادي نتوحشوه ما غاديش نشوفوه طيلة فصل الشتاء، وتقريبا لمدة 6 أشهر غيكون فقط الثلج والبرد. هذه الفترة وصلت درجة الحرارة في هذه اليومين إلى 30 درجة الحرارة، وهذه درجة غير عادية وغير طبيعية في بلد ككندا. غير طبيعي هذا الجو. الحمد لله يعني احنا فرحانين بالشمس وبهذا اللون الأخضر، لكن بسبب الاحتباس الحراري ممكن تبقوا أي شيء. يعني من بعد هذه الشمس، من بعد هذه الحرارة، ممكن تجي عواصف، أعاصير، ولا سمح الله ممكن كوارث طبيعية أيضا. المهم الحمد لله على كل شيء. كل شيء بيد الله سبحانه وتعالى. دابا غادي نشارك معكم طريقة تحضير الكوكيس. يلا نبدأ على بركة الله. هذه الوصفة كانت فكرة ديالي، جمعت مكونات وما كاش عندي قياس معين. هنايا تقريبا عندي كوبين أو كأسين من الشوفان. غادي نضيف تقريبا ملعقتان كبيرة من حبوب الكتان أو الفلاكسيد، زريعة الكتان، وغادي نحاول نطحنهم، ولكن ماشي طحن كامل. ممكن طحنهم حتى يوليو مثل الطحين، لكن أنا حبيت نخليهم شوية باش نحسوا أنه هذا شوفان وليس طحين. إذا عندكم طحين ديال الشوفان طبعا تستعملوه. غادي نحاول نطحنهم بهذه الطريقة. والشوفان بصراحة كنحضروا به وصفات كثيرة، إذا حبيتوا نشاركها معكم من بعد. ها هو الآن أصبح جاهز، حتى باقية حبيبات من زريعة الكتان. خليها كتعطي الشكل، وفي نفس الوقت ملي تاكلوها كتحسوا بالقرمشه ديال هاد حبوب الكتان. هنا بنتي كتبغي جوز الهند، قلت لي ما لا نضيف جوز الهند. ضفت تقريبا واحد نصف كوب ديال جوز الهند، كيعطيه الطعم ومع كتولي الكوكيس. ضفت ايضا قليل من الشوفان، حبوب الملح، وهذه فانيلا. ضفت رشه من الملح، وهذه فانيلا ممكن نضيفوها بودره او سائله. هنا بالنسبه للسكر انا ما غاش نضيف السكر، طبعا ما غاش تولي وصفه صحيه اذا حطيت فيها سكر ابيض. كان عندي عسل التمر تقريبا واحد، المهم اللي باقي لي درته تقريبا ملعقتان الى 3 ملاعق كبيره من السكر. المهم غادي نحاول نخرج كل شيء اللي موجود في هذا القرعه اللي باقيه. اذا ما عندكمش عسل التمر انا غادي نضيف في الاخير حليب ساخن. ممكن تجيبوا قطع التمر تقريبا واحد 4-5 حبات تمر وتطحنوهم مع تخليهم في الحليب الساخن يذوبوا شويه، من بعد تطحنوهم وتضيفوهم في الاخر. هنايا غادي نجيب تقريبا واحد ملعقتان كبيره من الزبده تكون لينه. انا كانت خرجتها من الثلاجه وذوبتها شويه. هنا تقريبا نصف ملعقه صغيره من خميره الحلويات. إذا عندكم أيضا زيت جوز الهند يكون أحسن، تكون صحية بامتياز. أنا ما كانش عندي. وهنا عندي الحليب الساخن، هنا تقريبا عندي نص كاس، ولكن غادي تضيفوا عندكم ميزانكم. يعني غادي تضيفوا الحليب. مازال ما ضفت الحليب، دابا غادي نضيف الحليب فقط الكمية اللي تكفينا باش نجمعوا الخليط ونحصوا على عجينة. ومثل ما قلت لكم لازم يكون حليب ساخن باش نرطبوا به هذا الشوفان. ممكن نضيفوا ايضا القرفه، ضيفوا القرفه، جميع انواع المكسرات والحبوب الجافه.
اللوز، الكاجو، الجوز، السمسم، حتى السمسم. ممكن نضيفوا الطحينه، انا مرات كنضيف الطحينه اللي هي جلجال مطحون، هذا يعني اي شيء صحي ضيفوه. هيا جمعنا هذا الخليط، كنحصوا تقريبا على عجينه وسهله التشكيل. غادي نكورها ونديرها كويرات ونحطها في الصينيه تكون فيها ورق زبده. ممكن تزينوها دابا بالمكسرات، ممكن تضيفوا اللوز، حبه ديال اللوز من فوق، او اي نوع من المكسرات. يعني كونوا كريمين في المكسرات في هذه الوصفه. انا ما كثرتش بزاف لانه للاسف انا ولدي الا حس بهم ما غاديش ياكل لي هذه الكوكيز. نكمل باقي العمليه للعجين اللي باقي، وصراحه ما كتاخذش وقت بزاف في الفرن. نحمروها من التحت ومن بعد من فوق شويه. واذا حبيتوا ايضا من تخرجوها من الفرن تجيبوا شوكولاته سوداء داكنه، تذوبوها وديروا خطوط عليه من فوق، وترشوها بالجوز، بالسمسم، اي شيء، او اللوز مهرمش. المهم وصفه صحيه بامتياز. اذا عجبتكم الوصفه لا تنسوش ديروا لي لايك. الى اللقاء.